سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير. فيديو جديد في القناه. غادي يكون روتين ديال الضياف. شاركت معكم هنا. كان نهار السبت. كيف ما كتعرفوا نهار السبت كيكون الحوت موجود. هنايا خديت هاد شويه ديال الفرخ، السيبيا والكروفيت غادي نديرهم في العمارات ديال القربة لداخل. دوك الانواع اللي وريتكم قبيله ديال الذهيبيه، هذيك الكبيره وجوج قربات راكم كتعرفوا. صراحه القرب كيعجبني، ولكن الذهبيه صراحه كتعجبني اكثر، واخا هي رخيصه على القربه ولكن كتعجبني اكثر. الحوت ديالها ما ناشفش بزاف، عكس القربه. هي اللحمه زوين حتى هي، ولكن شويه كتنشف. مهم غادي نقسم داك الحوت ديالي البلاستيكات، وغادي نخلي داكشي اللي غادي نوجد للضياف اليوم. غادي نشارك معكم 3 ديال الاطباق. غادي نعمر حوته، وغادي ندير لكم غادي ندير معكم لي بات بصوص بلونش فخوي دماغ، وغادي ندير دنجال يعني زعلوك. غادي نرافق مع هاد البلا هذا، نرافق معاه زعلوك. راكم عارفين يعني الحوته كاين اللي الحوته عامره، كاين اللي كيبغي يدير معاها، يعني كاين اللي كيبغي يغمس. وانا راجلي صراحه عزيز عليه التغماس، يعني لما كانت شي حاجه ما يغمسها بالخبز ماشي هي الماكله ديالو. صافي هنايا داكشي درتو في لي بلاستيك وحطيته في الكونجيلاتور هكا. عزلت يعني باش اللي بغيتو ناخذو. قسمت على حسب الكميات اللي غادي نحتاج. وهنايا هاد الذهيبيه وهاد القربه غادي نحتفظ بهم في الكونجيلاتور، وغادي ناخذ واحد القربه غادي نعمرها. صافي هنايا درت الفلافل 3، وغادي ندير درت معاهم التوابل بعد ما طاحوا. وغادي ندير شويه ديال الكمون، شويه ديال البزار، شويه تحميره، شويه ديال خرقوم، وشويه ديال الربيع والثومه محكوكه. صافي غادي نشحرها نخليها حتى طيح. من بعد غادي نضيف يعني غادي نقطع الكروفيت والسيبيا، وغادي نديرهم مع لاصوص. من بعد ما تنشف يعني طيح ليا الفلفله، وغادي نزيدو معاها. صافي وغادي نوجد يعني البنات هذيك الشعريه الصينيه. انا كنستعمل ديال الروز، انا غادي نوريها لكم. ما كنطيبها غير شويه بالماء سخون، يعني من بعد ما كبيت عليها الماء مغلي غادي نضيف عليها، نحطها على البوطه غير واحد شويه ونقطعها بالمقص. وصافي نزيدها مع المقادير اللي عندي اللي وريتكم. صافي وغادي نضيف الزيتون بالنسبه هادشي اللي غندير في الاخر، يعني اختياري. الزيتون كيعطي واحد البنه زوينه مع الشعريه الصينيه. وغادي نضيف شويه ديال الحار معها. انا صراحه ما عزيزش عليه الحار بزاف، وحتى على حساب الرضاعه ما كناكلش الحار نهائيا. صافي البنات، وغادي نضيف شويه ديال الزيتون. البنات هنايا فلفله راها نشفات، عاد ضفت عليها سميتو وجهات البوطه باش دغيا يطيبوا ليا الكالامار والكروفيت، دغيا يطيبوا وما يطلقوش ليا الماء. صراحه واحد 3 دقائق. صافي ونطفي عليهم، من زعما نزيد عليهم هذاك الشيء الاخر ونطفي عليهم. صافي البنات غادي نضيف شويه ديال زيت العود. كنكثر هاد الكلمه ديال البنات يا البنات. قولوا لي نتوما واش نتوما تضركم في راسكم؟ انا صراحه ما كنشعرش براسي حتى كنقولها. ايوا غادي نضيف دابا، غادي نحرك مزيان. ياك شفتوا البنات راه ما طلقاتش ثاني. عاودت البنات. المهم هذه هي الشعريه الصينيه اللي كندير ديال الارز. هي زايده شويه في الثمن على الاخرى، ولكن كتكون اكثر الجوده ديالها احسن من الاخرى. صافي هنايا كيف ما وريتكم غادي نشعل على البوطه، وغادي نبقى نقصص فيها بالمقص كيف ما شفتوا. صافي ومن بعد غادي نصفيها ونزيدها مع الخليط. هنا ضفت غير زيتون الكحل. صافي وغادي نضيف شعريه الصينيه وغادي نخلط الكل. صافي وغادي نمشي نوجد معاكم
الحوته واش من توابل غندير ليها. صراحه الحوت يعني الا كنت غنطيبو غير عادي بلا عماره كندير ليه هاد التتبيله وصافي. كندير واحد الكميه كبيره ديال الربيع، وكنضيف عليها العصير ديال الحامضه ولا على حسب اللي عندكم نتوما. كنضيف التحميره والكمون والبزار ومليحه صافي. ما كندير لا خرقوم، ما كندير حتى شي حاجه. هادشي اللي درته البنات، عصير ديال الحامضه والثومه، كنكثر الثومه وكنكثر الربيع وكندير التحميره غير اللون صافي. اما داك الخرقوم وداك الشيء ما كيجيش فيها البنات. كيف ما كتشوفوا معايا راه عندي غير الكمون وشويه ديال البزار وزيت العود والثومه والحامض. هاد التتبيله كتجي خطيره في الحوت صافي البنات. هنا يعني غادي نعمر الحوته وغادي نسدها بلي كيردون وغادي نغلفها كامله بالبابي كويسون، وغادي ندير فوق منها الالومنيوم وندخلها باش ما تنشف ما حتى شي حاجه. كتبقى هي هذيك وكتبقى طريه وفي ساعه كطيب. ما ماشي بزاف، ما كتاخذش الوقت بزاف، 25 دقيقه حتى 30 كتلقاوها طايبه صافي. هنايا غلفتها مزيان و كيف ما كتشوفوا عمرتها مزيان، وكيف ما قلت لكم سدوها بلي كيودون. شاطت لي انايا داك شويه عمرته بزاف وصافي. هكا غادي نخشي في الفران. بالنسبه غادي ندوز معاكم لي بات. غادي نحضر لاصوص بعدا. عندنا الربيع، عندنا الفخوي دماغ زائد شويه ديال الفرخ. نتوما كيف ما كتشوفوا هذاك الفرخ، شويه ديال الكمون. داك الفرخ علاش البنات كنديروا مع الفخوي دماغ؟ كيعطي واحد تعليكه زوينه في لاصوص. ما كيبقاش داك لاصوص جاري، كيبقى خاتر، حيت الفرخ ملي كيطيب كيهرى شويه بحال كيتفرتت، خاصه مع ملي كنديو نجيبو هكا بالمعلقه كيتفرتت، وبالتالي كيطلق داك التعليكه في لاصوص صافي. هنايا شويه ديال الكمون، شويه ديال البزار، شويه زيت العود صافي. غنخليها حتى طيح. والثومه طبيعه الحال على حساب نتوما شحال عندكم. انا كنقوي الثومه، كندير حتى 4 ديال الريوسه، 4 الفصوص تاع الثومه. وهانتوما واجده ليكم لاصوص صافي. غادي نسد عليها حتى لشويه، يعني ما غاديش طيب بزاف، غير غادي يطلق شويه الماء وينشف ونطفي عليه. هنا البنات غندوز نحضر معكم زعلوك ديالي اللي ما فيش حتى قطره ديال الماء. اكيد كل سيده كتعرف دير زعلوك، ولكن غير يعني نبارطاجي معكم باش اللي يعني عزيز عليها تشوف شي حاجه جديد. هنايا فداك البانيو اللي كان عندي ديال الحوت خلطته فيه نيت يعني دوك التوابل، وغادي نضيفو الكوكوط. من بعد غادي ندير الفلافل وغادي نكمل معاكم. غير نحرك المقيله ديالي وهانا معاكم. عرفتوا يا البنات واحد الريحه كي كتطلع غزاله غزاله غزاله، ما شهيتكم فيها. الا عجبتكم جمجموني. صافي هنايا غادي نضيف الدنجال وغادي نضيف عليه الفلفله، وغادي نضيف صوص طوماط وشويه ديال التوابل، تحميره، كمون، شويه ديال البزار، شويه ديال زيت العود ومليحه. وغادي نسد عليه واحد شويه النار موين. ومن بعد واحد 5 ديال الدقائق غادي نقص بوطه. هنا الفلفله ديالي البنات بخاتي كنخليها هكا، كنقطعها وكنديرها في الكونجيلاتور. يعني الا ما كانش عندي الوقت ولا ما كانش عندي فلفله كندير هذيك الفلفله اللي عندي في الكونجيلاتور صافي. كتكون واجده في البلاصه كتطلق. يعني شي حاجه اللي كانت هكا غطيب كنستعملها دغيا يا البنات. صافي هنا زويته، هنا كويمينه وشويه البزار، شويه ديال التحميره وصافي. غادي نسد عليه كيف ما قلت لكم، نار مهيله. من بعد ما تبدا الصفاره تصفر غتنقصوا البوطه وغتخليوه. ما درت فيه حتى شي قطره ديال الماء البنات. ديال البنات ما درت فيه حتى شي قطره ديال الماء، يسحب لكم درت فيه الماء.
هنا حكيت الثومه. اللي بغى يدير الثومه انا مره كنحكها مره ما كنحكاش، مره كنديرها صاينه، لان ملي كنبدا نمعس فيه كنلقاها هو حتى هي طابت هرات. صافي غادي نسد عليه كيف ما قلت لكم. حقا نسيت الربيع، ها هو الربيع فكرني فيه. صافي الربيع حتى هو وغادي نسد عليه. صراحه البنات انا كيعجبني ملي كنبدا نعلك نمعك فيه كنضيف معاه واحد المعلقه ديال السنيده. يعني كاين اللي ما عندوش مع السنيده وهذا ما يديرهاش. صافي يكتفي غير به هكا كيجي معسل. انا ديك المعلقه ديال السنيده غير على حساب غير على حساب التعليكه. الا ما بغيتوش ديروا غير هذا، نديروا غير معلقه ديال الخل صافي حتى هو كتجي زوينه. هنايا البنات الريحه شغنقول لكم بلا ما نعاود لكم على الريحه غزاله. انتم جربوه وغادي تردوا عليا الخبر. كيجي بحال الاطباق ديال ريستورون، كيجي واعر. وغادي ندير الكروفيت من بعد ما طاب ليا الاخر. صافي غادي نضيفهم، يعني صافي راه نشفات ليا انا الكروفيت غادي غير نتشحر صافي ما غاديش نطيبو، راكم عارفين دغيا هو كيطيب. صافي وغادي نضيف معاه القشده طريه ولا بانا. هاد هالطه البنات زوينه بزاف. كنجيبها كناخذها من اسيمه ولا مرجان. هاد البواطه هادي فيها 200 ml بالثمن ديالها 8 دراهم. كاين ديال 500 ml ب20 درهم. انا صراحه كناخذ هادو صغيورين باش يعني نحلها نستعملها المده ديال 3 جوغ كتحبس صافي كتنتهي الصلاحيه ديالها. هنا صافي غادي نحركها. علاش انا كتعجبني هاد النوعيه هذه كتكون خاطره ما عزيزاش عليا ديك الجاريه. كاينه ديك الجاريه في بيم صراحه ما كتعجبنيش بزاف، هذه زوينه. هنا غادي نخليها غير شويه تحرك وتبقبق شويه هادو مصطلحات ما عرفتش منين جبتهم. غادي نخليها غير مهم ندير دوك فقاعات ونحيدها صافي. هنا شوفوا يا البنات حليت الدنجال، شوفوا ما لصق ما تحرق ما حتى شي حاجه. ها نتوما شوف، الا بغيتو تخليوه هكا خليوه، بغيتو معكوه مزيان. انا هنا غير ديتو جبتو. كاين كناخذ بعض المرات هذيك المعاكه ولا شنو سميتها كنضيف كنمعك بها. صراحه هو راه ماعك راسو بلا حتى شي حاجه. ها هو رجع كيف ما زعلوك جا غزال يا البنات. جربوه وردوا عليا. انا الحوته ديالي طابت، حيدت ليها الكيردون وخليتها في الفران باش تبقى سخونه. حليت عليها غير باش نوريها لكم حيت راه فريمون كنت زربانه وباش نصور وباش نقابل ولدي وباش نجي مع الوقت راه شغنقول. صافي هنايا درت الماء يغلى، غادي نضيف عليه سباغيتي. نتوما الا بغيتو ديروا شي نوع ديال لي بات، اي لي بات عندكم ديروها ماشي مشكل. هنايا انا اختاريت باش ندير سباغيتي. صراحه كتجي زوينه في هاد لاصوص كتجي غزاله. غادي ندير عليها مليحه وشويه زويته وغادي نخليها طيب المده ديالها صافي. وغادي نكمل معكم. هنا من بعد ما طابت وصفيتها ضفت ليها لاصوص وغادي نضيف شويه الفرماج وغادي نخلط مزيان ونديرها نقدمها في الطباسل وصافي. هنايا وجدت كل شيء مهم. هنا غادي نكون ساليت الفيديو بلا ما ندير ليه خاتمه. كنقول لكم بسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.